السلام عليكم. بعد ما شفنا الدرس الاول اللي كان العنوان ديالو سيركوي الكتريك سامبل، تعرفنا من خلاله على لي زيليمون دان سيركوي الكتريك سامبل، وعرفنا بان ان سيركوي الكتريك comporte un générateur, des récepteurs, un interrupteur et des fils de connexion. وركزنا بالاخص في الدرس الاول على لي سيركوي الكتريك كي comporte un seul récepteur. إذا اليوم إن شاء الله في الدرس الثاني غادي نتعلمو comment réaliser un circuit électrique comporte plusieurs récepteurs. إذا هذا هو l'objectif ديال هذا الدرس الثاني اللي هو العنوان ديالو montage en série montage en dérivation. إذا غادي نحاولو نقسمو هذا الدرس لجوج ديال الأجزاء. الجزء الأول غنتعرفو على montage en série، والجزء الثاني غادي نتعرفو على montage en dérivation. إذا نبداو بالجزء الأول اللي هو المونتاج اون سيري. إذا غادي نتعلمو من خلال هذا الجزء الأول كومون سو كومبورت ان سيركوي اون سيري، يعني كيفاش تصرف واحد السيركوي اون سيري، وكذلك غادي نتعلمو كومون فونكسيون دي لامب برونشي اون سيري، يعني كيفاش يشتغلوا لي لامب إلا كانوا برونشي اون سيري. إذا غادي نشوفو هذا الجزء الأول عبارة عن اكتيفيتي اكسبيرمونتال. إذا نبداو بالإكسبيريونس 1. réalise un circuit électrique comportant un générateur, une lampe et un interrupteur اللي هي غنشوفوها في الدوكيمون 1. إذا كما تشوفوا في الدوكيمون الأولى كاين جينيراتور وكاين لا لامب une seule lampe وكاين interrupteur وكاين دي فيل دو كونيكسيون. إذا عندنا واحد السيركوي سامبل comporte un générateur هو هذا، و ان ريسيبتور اللي هو اون لامب هو هذا، وعندنا ان انتريبتور، وطبعا عندنا دي فيل دو كونيكسيون. وكما كتشوفوا من خلال الدوكيمون 1 on a 3 fils de connexion 1 2 et 3. observe l'éclat de la lampe. observe l'éclat de la lampe. إذا لاحظ إضاءة المصباح. observe l'éclat de la lampe. لاحظ إضاءة المصباح. إذا كي تتبان لكم إضاءة المصباح من خلال الدوكيمون 1. نعم، إذا كتبان بأنها إضاءة عادية، يعني l'éclat de la lampe est normal، يعني عادية. deuxième question schématise ce circuit. إذا لا تذكرنا في الدرس الأول قلنا ملي تنبغيو نصوبو واحد الشيما ديال واحد السيركوي كنحتاجو فيها دي سيمبول كونفونسيونيل، يعني شاك إليمون دو سيركوي إلكتريك عنده واحد لو سيمبول اللي هو كونفونسيونيل. إذا هي اللي غنحاولو نستعملوهم في هاد الشيما هادي. إذا هو هذا كما كتلاحظوا هادي شيما ديال السيركوي اللي عندنا في ليكسبيريونس 1 كي كومبورت جينيراتور. ان جينيراتور هو هذا. إذا هذا لو سيمبول كونفونسيونيل ديال الجينيراتور، وهذا لا لامب يعني لو سيمبول كونفونسيونيل دو لا لامب، وطبعا هذا لو سيمبول كونفونسيونيل دو لانتريبتور اللي كنرمزولو ب لا لتر كا، وهادو سو سون دي فيل دو كونيكسيون. إذا اون 3 فيل دو كونيكسيون، ها الفيل الأولى وهذه الثانية وهذه الثالثة. إذا هذه كتسمى شيما ديال السيركوي. Expérience 2. Ajoute dans le circuit précédent une deuxième lampe identique à la première. إذا غنضيفو في السيركوي بريسيدون اللي كتعندنا في الدوكيمون 1 une deuxième lampe identique يعني مماثلة أو متشابهة à la première. إذا غنشوفها في الدوكيمون 2. إذا هي هذه. إذا كما كتلاحظوا احتفظنا بنفس لي زيليمون اللي كانوا عندنا في الدوكيمون 1، ولكن هاد المرة ولات عندنا سيركوي فيها 2 لامب. إذا لاحظوا مزيان كومون برونشي هاد لي دو لامب، يعني كيفاش مركبين هاد لي دو لامب. إذا كما كتشوفوا مزيان ما بيناتهم واحد الفيل واحد هو هذا، وفي الآخر ملي تنجيو نشوفو تلقاو لو نومبر دي فيل أوغمونت، يعني مبقاش عندنا نفس العدد ديال لي فيل، عندنا 1 2 3 et 4. إذا في الدوكيمون 2 عندنا سيركوي فيها 4 فيل. observe l'éclat des lampes. observe
ليكلا دي لومب. نلاحظوا مزيان الإضاءة ديال لي لومب بجوج، واش نفس الإضاءة اللي كانت عندنا في الدوكيمون 1 ملي كانت عندنا لومب وحدة؟ طبعا لا. وكما كتلاحظوا بأن هاد الإضاءة هادي نقصت، ضعفت. إذا تنقولوا بأن ليكلا دي لومب devient faible، يعني ولات ضعيفة، ما بقاتش كما كانت في الأول عادية، ولات فaible، ضعيفة. Schématise ce circuit. إنا غنرسمو الشيما en utilisant les symboles conventionnels. إذا هذه هي الشيما ديال السيركوي اللي كاينه في الدوكيمون 2. إذا كما كتلاحظوا هذه لا لومب الأولى وهذه لا لومب الثانية وهما مرتبطين بفيل واحد. يعني تنقولوا بأن لي دو لومب سون برونشي اون سيري. إذا تنقولوا بأنهم مرتبطين اون سيري. Combien de boucles forment les dipôles dans ce circuit؟ إذا قبل ما نجاوبوا على هذا السؤال حاولوا نذكروا بعدا بكلمة ديبول. اش كتعني ديبول؟ لأن حتى هي شفناها في الدرس الأول. وديبول تيتقال على أي عنصر في السيركوي عنده دو بورن. يعني مثلا بالنسبة لا لومب ملي تنربطو لا لومب في السيركوي تنربطوه باغ دو بورن، يعني عنده جوج ديال لي بورن، جوج المرابط. إذا كيتسمى ديبول. جينيراتور عنده دو بورن، دو بول. لي بورن ديال الجينيراتور كيتسماو لي بول، إذا كنسميوه ديبول. إذا في السيركوي ديالنا سامبل لي زيليمون ديال السيركوي كلهم سو سون دي ديبول، يعني عندهم دو بورن. هادي اش كتعني ديبول. دابا نرجعو لا كيسيون. كومبيان دو بوكل؟ لي بوكل هما الحلقات. Combien de boucles forment les dipôles dans son circuit؟ يعني شحال من حلقة تيكونوا هاد لي ديبول اللي كاينين في هاد السيركوي اللي كاينه في الدوكيمون 2. إذا كيتبان لكم شحال عندنا من حلقة؟ طبعا هناك حلقة واحدة، يعني une seule boucle. Les dipôles constituant ce circuit forment une seule boucle. إذا داكشي اللي قلنا أن هاد لي لومب اللي كاينين في هاد السيركوي الثانية تيكونوا إن سول بوكل، يعني حلقة واحدة. تراس أون روج سيت بوكل سور لو شيما. إذا هاد الحلقة الواحدة غادي نحاولو نرسموها أون روج في الشيما، نضيفوها في الشيما. إذا هي هادي. إذا تعني بأن هناك حلقة واحدة، يعني إن سول بوكل. Expérience 3. Ajoute dans le circuit précédent, يعني السيركوي اللي عندنا في الدوكيمون 2 une troisième lampe identique aux deux autres. دابا هاد المرة غنديرو غنزيدو مصباح ثالث، يعني troisième lampe، ودائما خصو يكون identique، يعني متشابه مماثل aux deux autres بالنسبة لجوج المصابيح الأخرين. إذا هي اللي عندنا في الدوكيمون 3 نشوفوها. إذا كما كتلاحظوا من خلال الدوكيمون 3 عندنا جينيراتور، ولكن هاد المرة عندنا 3 لومب، interrupteur et les fils de connexion. إذا combien de fils de connexion؟ إذا حسبنا بغنلقى 1 2 3 4 et 5. إذا كما كتلاحظوا à chaque fois qu'on ajoute une lampe حتى لي فيل العدد ديالهم augmente، يتزاد. دابا لاحظوا الطريقة كيفاش مرتبطين لي لومب. ها لا لومب الأولى مع الثانية مع الثالثة. ما بين لا لومب الأولى ولا لومب الثانية كاين فيل، هو هذا. ما بين لا لومب الثانية والثالثة كاين فيل، هو هذا. إذا مرتبطين واحد تابع الآخر، يعني كل لومب تابع الآخر. إذا تنقولوا بأن هاد لي لومب هادو سون برونشي أون سيري. هاد لي لومب برونشي أون سيري. دابا observe l'éclat des lampes. observe l'éclat des lampes. إذا عاود غنلاحظوا الإضاءة ديال لي لومب، واش نفس الإضاءة اللي كانت عندنا في الدوكيمون 1 و 2؟ طبعا لا. إذا كما كتلاحظوا من ضفنا لا لومب الثالثة الإضاءة زادت ضعفت، يعني زادت نقصت. إذا في الدوكيمون 1 كانت عندنا الإضاءة ديال مصباح واحد اللي كان عندنا كانت نورمال عادية، ولكن في الدوكيمون 2 ملي ضفنا دوزيام لومب لاحظنا بأن الإضاءة ضعفت،
ولكن في هذا الدوكيمون 3 اللي حدانا من زدنا المصباح الثالث زادت ضعفت. Schématise ce circuit. Et toujours pour le schéma, on utilise les symboles conventionnels. إذا هما هادو. إذا الشيما ديال السيركوي دوكيمون 3. إذا لا لامب الأولى L1، لا لامب الثانية L2، إلى لامب الثالثة L3. هذا جينيراتور، وهذا انتريبتور K، وهادو لي فيل دو كونيكسيون. Combien de boucles forment les dipôles dans ce circuit؟ إذا نفس كيسيون لي داز، يعني بالنسبة لمي ضفنا اللامب الثالثة شحال ولاو عندنا من بوكل، يعني شحال من حلقة. إذا لا شفنا الشيما مزيان تلقاو بأن هناك حلقة واحدة، يعني إن سول بوكل. Les dipôles constituant ce circuit forment une seule boucle. Trace en rouge cette boucle sur le schéma. إذا غادي نحاولو نرسمو اون روج كما درنا قبل، وكما كيبان من خلال الشيما عندنا ان سول بوكل هي هادي اللي تخاصينا اون روج. دابا اش كيبان من خلال الشيما أن لا لامب الأولى مرتبطة مع لا لامب الثانية والثالثة، ولكن ما بين لامب و لامب كاين فيل واحد هو هذا، يعني كما تيبان أن لامب تابع لامب، لامب تابع لامب. إذا تنقولو بأن هاد لي لامب سون برونشي أون سيري، هاد لي لامب سون برونشي أون سيري. Compare la luminosité des lampes dans les trois expériences. دابا غناخدو لي دوكيمون ثلاثة وغنديرو مقارنة ديال الإضاءة ديال لي لامب. إذا compare la luminosité يعني إضاءة l'éclat des lampes dans les trois expériences. إذا طبعا هادشي قلنا بأن تتبان بأن كل ما ضفنا شي لامب إضاءة تزيد تضعف. On remarque que la luminosité des lampes devient plus faible à chaque fois qu'on ajoute une lampe. Je répète, on remarque que la luminosité des lampes devient plus faible à chaque fois qu'on ajoute une lampe. إذا داكشي اللي قلنا أن الإضاءة ديال لي لامب تتولي فيبل يعني ضعيفة à chaque fois qu'on ajoute une lampe، يعني في كل مرة تزيدو une lampe. دابا غنشوفو دي فيس لون دو لامب، دي فيس يعني خصنا نزولو نحيدو لون دي لامب. كو سو باسيل يعني إلا مشينا حيدنا شي لامب من هادوك لي لامب اللي عندنا، يعني ماذا يحدث؟ كو سو باسيل. يعني نشوفو التجربة هنا كما كتلاحظو هذا بيل وعندنا دو لامب، ولكن لا لامب أ يديفيسي محيدها يديفيسي. إذا عندنا لامب أ وعندنا لامب بي، ولكن لا لامب أ يديفيسي محيدة بلاصتها. إذا كما تلاحظوا ماذا يحدث؟ هل لا لامب بي بقات شاعلة يعني ألومي ولا طفات إيتاند؟ اش كيبان لكم؟ Lorsqu'on divise une lampe, l'autre s'éteint. Lorsqu'on divise une lampe, l'autre s'éteint. إذا ملي كنحيدو شي لامب l'autre s'éteint. s'éteint يعني تتطفى. Le circuit est-il alors ouvert ou fermé؟ إذا بعد ما كنحيدو لا لامب والسيركوي ديالنا تتبقى فيرمي ولا كتولي اوفير. إذا طبعا لو سيركوي اي الور اوفير. إذا ملي تنحيدو واحد لا لامب تتولي عندنا السيركوي اوفير ما تتبقاش فيرمي. دابا غنشوفو البيلون ديال لاكتيفيتي 1 وغنشوفو شنو هي المميزات ديال واحد السيركوي اون سيري او مونتاج اون سيري. إذا dans un circuit en série
les dipôles sont branchés les unes à la suite des autres. واش شفناه في التجارب ديالنا ان الا كانت عندنا سيركوي اون سيري لي ديبول تيكونوا برانشي les unes à la suite des autres. Les dipôles forment une seule boucle. يعني في واحد السيركوي اون سيري لي ديبول تيكونوا حلقة واحدة une seule boucle. Quand l'un des dipôles est dévissé ou détruit, les autres ne peuvent plus fonctionner. يعني إلا كان عندنا واحد ديبول حيدناه ولا هو وقعلو إتلاف يعني خسر، dévissé يعني حيدناه، détruit يعني خسر وقعلو إتلاف. Les autres ne peuvent plus fonctionner. يعني لي ديبول اللي كيبقاو في السيركوي ما يمكنش يبقاو خدامين، ما تيخدموش. إذا هادو هما لي كاركتيرستيك ديال واحد السيركوي ولا واحد المونتاج اون سيري. اذا بغينا نتعرفوا على واحد السيركوي واش هي اون سيري ولا ماشي اون سيري، اذا خص يتحققوا لنا هاد المميزات هادو. يعني لي ديبول خصهم يكونوا برونشي لي زون على سويت دي زوتر، خص لي ديبول تيكونوا حلقه واحده ان سول بوكل، وكذلك الا مشى تحيد شي ديبول ولا وقع له اتلاف يعني خسر، لي زوتر نو بو بلي فونكسيوني يعني خسر الاخرين ما خصهمش يبقاو خدامين.